المراكشيات، جيت نعرض عليكم كاملين غدا ان شاء الله الافتتاح ديال محل خاص بالصباطه والسيكان الفي. مبروك علينا اختي محل زوين بحال هذا، وخصوصا اللي لينا ثمن هرس دكدك. اللي جات غدا ان شاء الله كاين عروض وتخفيضات واصله حتى ل 50% في بزاف ديال المنتوجات عنده، وحتى la nouvelle collection البنات، موديلات اخر الصيحات اللي دايرين لكم فيهم ناقص 10%. غدا 3 مع 6 ديال العشيه، بغيت كلشي يحضر وكلشي يستافد من الهمزه. ما نطولوش عليكم البنات، دابا اجي نشوفوا معكم شوية من المنتوجات اللي الا جيتو غدا غيبقاو لكم بثمن هرس دكدك. ونبداو معكم بالبرومو ديال ناقص 50% لاي واحد اللي غيجي غدا ان شاء الله بمناسبة الافتتاح. نبداو معكم ب les mocassins اللي معروف الثمن ديالهم ب 120 100 درهم في السوق، اللي جا غدا غيبقاو ليه ب 49 درهم فقط. موديلات اخر ما كاين، موديلات للصيفيين البنات وزوينين، وكذلك حتى اللوينات فيهم لوينات فنين رائعين اللي كتستغلوهم مع بزاف د الحوايج. les mocassins تلبسوهم مع جليلبات، تلبسوهم مع كسيوات، مع اي حاجه. وشوفوا لي راه مدخلين لكم la nouvelle collection في الموديلات والجديد. نعاودو نذكركم اختي، ال mocassin من 120 درهم، 100 درهم، غدا بمناسبة الافتتاح كلشي 49 درهم. كاين هادو اللي كيجيو بحال هذا الشكل هذا، وكاين كذلك حتى الموديلات اللي كيجيو بحال هذا الشكل mat، واللوينات متوفرين بكثره. اي موديل ولا اي لون طاح ليك في بالك راه غتلقيه. والطايات كذلك من 36 حتى 40، وكاين كذلك حتى موديلات بحال هكايا اللي كيجيو كاع حتى هما فيهم اللوينات ديالهم. شوفوا ليا ال bleu marine البنات، كاين ال rose، كاين الخضير كما كتشوفوا، كاين الزرق. المهم اي لون اي لون اي لون اي لون او لا اي موديل في les mocassins غيبقى لك بنفس الثمن 49 درهم فقط. وكاين كذلك حتى صنيدرات حتى هما ديال الصيف اللي معروف الثمن ديالهم، حيت راه فيهم la nouvelle collection حتى هما البنات 100 120 درهم في السوق. دابا حتى هما اللي جات غدا غتستافد منهم غير ب 49 درهم ناقص 50% كذلك. شوفي لي يا اختي الموديل رائع البنات، غزال حتى هو، تلبسيه مع جليلبه مع كسيوات. هادو ما غتندموش عليهم البنات حيت pratiques. حتى هما الطيات من 36 حتى 40، كاين فيهم كذلك الكراميل ديالهم، كاين فيهم كذلك هاد اللوين. نذكركم صنيدرات بمناسبة الافتتاح من 100 120 درهم غير ب 49 درهم فقط. كاين فيهم كذلك حتى ال noir ديالهم. شوفوا ليا ما شاء الله ال qualité ديال الصنيدره فنه، اليوم الثمن قل من ثمن الجمله. كاين كذلك هذا الموديل هذا حتى هو اللي غزال رائع البنات. شوفوا ليا la matière ديال الصنيدره كي دايرة، حتى هي فيها اللوينات، فيها ال noir ديالها، فيها البيض ديالها، فيها ال rose ديالها، نفس الثمن 49 درهم. وكاين كذلك هذا الموديل حتى هو اللي زوين، شوفوا ليا style ديالو غزاله البنات، حتى هو كذلك غيبقى بنفس الثمن بكاع اللوان ديالو، taille من 36 حتى 40 ب 49 درهم غدا بمناسبة الافتتاح. كذلك حتى هذا الموديل هذا تاع الارميس حتى هو غيبقى لكم بنفس الثمن 49 درهم كذلك. حتى هو الطايات البنات من 36 حتى 40، واللوينات هما هادو. شوفوا ليا كاين فيه الزرق، كاين الخضر، كاين الابيض، المهم اللوينات اللي هما صيفيين او tendance هاد العام. ودابا غنشوفوا معكم البرومو اللي كاينه في السيكان البنات. السيكان كاينين موديلات كيحمقوا اللي دايرين في السوق 150 درهم، 130 درهم، normalement هنايا الثمن دايرين 100 120 درهم، ولكن اللي جات بمناسبة الافتتاح، نهار الافتتاح اللي هو غدا 3 مع 6 ديال العشيه، اي sac حطيتي عليه يدك فراه غيبقى لك ب 90 درهم، سوا موديل كبير سوا موديل صغير. donc استغلوا الفرصة البنات. نعاود نذكركم غدا فقط بمناسبة الافتتاح الصيكان كاملين غيبقاو لكم ب 90 درهم البنات، فيهم شكيلات فنين. او منين يدوز يا اختي الافتتاح راه الموديلات غيرجعوا للثمن ديالهم اللي اصلا هما ناقصين فيهم الصراحه، اللي غيبقاو ب 100 وكاينين حتى ديال 120. شوفوا لي البنات التشكيلات فنين، اي موديل جديد في السوق راه غتلقايه بثمن هرس دكدك. كاينين موديلات sport، غتلقاو كذلك حتى الموديلات classe كما كتشوفوا معنا، وكما قلت لكم جميع الاحجام كاينين. voilà، دوري معايا عينيك اختي وشوفي لي الشكيلات اللي كاينين، واي موديل جيبي فليساتك وجي باش تقديه مباشره. وهنايا راه وجدت لكم البنات شي وحدين باش تشوفوهم معانا، ما جبتش لكم كلشي اكيد. المهم الشكيلات راه دورناكم عليهم باش تشوفوهم. كاين بحال هاد الموديلات باش جبت لكم هادو باش تشوفوا غير la qualité ديال ال sac قريبه من الكاميرا. شوفوا ليا. بحال هاد الموديلات هادو فنين. هاد الموديل هذا هما اللوينات ديالو، فيه الشويبه، فيه ال blanc cassé، فيه ال orange. donc بغيتي اللوينات شاعلين راه كاينين، بغيتي اللوينات مفتوحين راه كاينين. هذا كما قلت لكم حتى هو غيبقى لكم ب 90 درهم غدا فقط بمناسبة الافتتاح. كاين هاد شانيل هذا حتى هو اللي واعر، شوفوا ليا كيجي غزال، هذا رويقي وعملي ما غتندميش عليه نهائيا، وكيمشي sport وكيمشي classe. هذا البنات اللوينات ديالو هما هادو، ها هو البيج ديالو، كاين فيه الخضر ديالو، كاين فيه ال marron ديالو وال orange كما العادة حتى هو فيه اللوينات فاتحين واللوينات غامقين. كاين الناس اللي كيبغيو الصيكان بين وبين، ما كبير ما صغير كما تنقولوا، راه كاين هذا الموديل حتى هو، وفيه ال mat وفيه اللي بحال هكا كيجي الثوب ديالو فيه ال brillant. كاين عاوتاني هذا الموديل هذا، الناس اللي كيبغيو شي حاجة صغيرة شويه، كاين بحال هذا الموديل هذا حتى هو باللوينات ديالو. كاين كذلك هذا الموديل هذا حتى هو بالالوان ديالو، وكاين كذلك حتى الاحجام الكبيرة كاع في الصيكان. ها نتوما شوفوا معايا الفوق راه هما مستفينهم لكم، وتا هما كذلك من 150 درهم 130 درهم في السوق، غدا كلشي 90 درهم. وكاين حتى هاد الموديلات هادو البنات اللي كيجيو sport، تا هما كيجيو فنين، تا هما راه في la nouvelle collection وبنفس الثمن. وبالنسبة la nouvelle collection البنات، السلعة ديال فرنسا حتى هي اللي جا غدا ان شاء الله بمناسبة الافتتاح عندكم ناقص 10%. donc هنايا اي ثمن بان لك معلق راه كتنقصي 10% للناس اللي غيجيو من طرفي وغيجيو غيتقداو. donc نعاود نشرح لك، هاد الثمن هذا اللي كتلقاي الا جيتي تقداي غدا نقصي منه 10%. كاينين البنات موديلات فنين، كاين الجديد في الصنيدرات الصيفيه، موديلات اللي واعرين اخر الصيحات، شوفوا ليا وكاملين البنات راه سلعه ديال فرنسا. هادي لبسي تتعد فيها ما شاء الله باللبينات ديالها، واللبينات كما قلت لكم اللي خارجين هذا العام. كاين هذا الموديل اللي كيجي عالي، والناس اللي ما كيقدروش على العالي كذلك موفرين لكم هذا الموديل هذا اللي كيجي حاضر، وراه كيجي البنات médical. شوفوا لي السميله، ودائما القياسات من 36 حتى 40، la matière واعرة ديال السنيدرات. كاين كذلك حتى الجديد هو هذا اللي حمقني انايا، هادو اللي كيجي فيهم هنايا الفرشي بالتنبات، وكاين هادو style جديد اللي كتجي فيه هاد الكومة هادي اولا هاد السمينه مختلفة حتى هو باللوينات. وكاين كذلك حتى هاد السنيدرات اللي خارجين tendance هاد العام حتى هما اللي كيجيو فنين البنات، فيهم جوج الموديلات. كاين هاد الموديل هذا اللي كيجي جلد باللوينات ديالو، وكاين الجديد فيهم هو هاد الموديل هذا خارج هاد العام بزاف وتيقلبوا عليه البنات. ها هما غتلقاوه هنايا وبثمن مناسب، وعندكم كذلك ناقص 10%. عشاق سبيبطات ديال talon كذلك عندكم موديلات زوينين. شوفوا ليا اي موديل بغيتي، سواء فيه الثوب ديالو brillant او لا mat راه غتلقايه. كذلك كاين حتى صنيدرات بحال هكا حتى هما، شوفوا ليا داكشي زوين. الناس اللي ما كيقدوش على هاد ال talon كاين هاد الموديلات هادو حتى هما اللي كيجيو عاليين وصيفيين في نفس الوقت، حتى هما باللوينات ديالهم. هذا موديل اخر حتى هو بحال اللي وريتكم قبل، كاين هذا حتى هو، كاين هذا الموديل هذا اللي عجبني حتى هو بزاف، qualité ديالو خطيرة حتى هو، فيه اللوينات ديالو، فيه ال noir، فيه كذلك البيج، وكاين حتى ال rose ديالو. كاين هذا الموديل حتى هو باللوينات، وكاين كذلك حتى الناس اللي كيبغيو شي حاجة بحال هكا بالسمطه حتى هي راه كاينه. شوفوا لي البنات la matière ديال السنيدره ما شاء الله فنه. كاين كذلك حتى les mocassins هادو انا حمقوني البنات، واعرين حتى هما، شي حاجة ديال على برا ديال فرنسا. فيهم جوج الموديلات، كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل هذا اللي كيجي مشبك، وكاين كذلك حتى ال mocassin العادي حتى هو، ولكن شي حاجة اللي médical. هما هادو شوفوا لي البنات ما شاء الله السميله رطبه، الناس اللي كيوقفوا بزاف حتى هما فيهم اللوينات ديالهم. كاين صنيدرات على هذا الشكل، كاين هادو اللي كيجيو عاليين على هذا الشكل حتى هما، كاين هاد الصنيدرات هادو حتى هما اللي خارجين جداد. هانتوما هنا تاني موديلات اخرين البنات. voilà، المهم تجيو ان شاء الله واكتشفوا على خاطركم اي حاجة حطيتوا عليها يديك في la nouvelle collection راه غتبقى لكم بثمن زوين وعندكم ناقص 10%. وكذلك حتى السبرديلات حتى هما la nouvelle collection عندكم ناقص 10%. موديلات البنات رائعين، شوفوا ليا New Balance حتى هي الجديد فيها وراه qualité مزيانه ماشي السباقيه البنات، ناقص 10% غدا فقط، donc استغلوا الفرصة. كاين هذا الموديل حتى هو اللي كيجي زوين. وبالنسبة للموديلات راه عزاريين يلبسوا بنيات ووليدات، اهم حاجة الوليد ديالك يكون تيلبس من 36 حتى 40. دابا راه كلشي ولا كيلبس شي مع شي البنات. voilà، كاين هذا ال style هذا اللي كيجي زوين حتى هو simple تلبسيه مع اي حاجة. كاين هذا الموديل هذا حتى هو. الناس اللي كيبغيو شي حاجة مريحه وتكون سميله gourmand، راه كاين هذا الموديل تا هو زوين. كاين كذلك حتى الجديد هو هذا الموديل تا هو باللوينات ديالو. نذكركم السبرجيلات غدا كلشي ناقص 10%. كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل، واكيد حتى اللوينات حتى هما راه كاينين. كاين حتى موديلات عاليين بحال هكا حتى هما. شوفوا ليا la matière ديال السبرجيله كيف داير. بالنسبة لهادو البنات راه برومو، راه فيهم ثمن مناسب، donc بحال هادو غيبقاو لكم غير ب 100 درهم. شوفوا هاد السبرجيلات ب 100 درهم، اللي عندها شي وليد اولا بنيه 100 درهم. وإلا جيتي غدا راه عندك ناقص 10% عاوتاني، donc غيزيد يتنقص لك على 100 درهم. فيها ال noir ديالها وفيها ال marron ديالها. وكاين كذلك هاد الموديلات هادو اللي وفرناهم لكم، اللي غيبقاو لكم ب 80 درهم. هادو ما فيهمش ناقص 10%، هادو الثمن الاخر ديالهم هو 80 درهم. حتى هما كيجيو فنين. المهم ها هما الشكيلات، وتجيو ان شاء الله واكتشفوا على خاطركم. وكاين كذلك البنات حتى صنيدرات بحال هكا، شي حاجة زوينة، حتى هما اللي غيبقاو لكم غير ب 100 درهم. شوفوا حتى هما qualité مزيانه البنات. كاين هاد le style وكاين كذلك هاد le style هذا 100 درهم اختي باللوينات. هادو البنات راه médical، اللي عندها شي ماما هكا تضرها رجليها اولا شي حاجة، هي اختي صنيدره ب 100 درهم و médical. شوفوا لي هذه حتى هي فنه، حتى هي médical. وكاين حتى هاد الموديلات. وهكا وصلنا معكم لنهاية الحلقه. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. كلشي بغيتو يحضر معنا غدا ان شاء الله. نذكركم باللي هو 3 مع 6 ديال العشية الافتتاح. ما تنسيش ال partage مع العائله، الصحاب، الحباب، مع اي وحده عرفتيها محتاجه هذا البرومو. ومرحبا بالجميع، ونتلاقاو غدا ان شاء الله. تبقاو على خير. بالنسبة لنا شارع علال الفاسي، الا كنتو جايين من جهة باب دكاله كتجيو نيشان طواله وحده هنا فين كاين كيشوا، وبالضبط en face مع صيدلية اسف هي هذه. هذا مسجد الانوار. غنعطيكم بزاف النعوت. هذه دار الضريبة وحده اتصالات اولا المحل راه ملاصق مع اتصالات، وها هو المحل. مرحبا بكم غدا وكونوا في الموعد.